السلام عليكم. يعني في الجزء غادي نشوفوا la partie B, position, نشوفوا la position de C par rapport à l'une de ses tangentes. نشوفوا la question 1 montre établir qu'une équation de la droite delta tangente en A à la courbe C y est égal à 2x moins 2 racine de E. Très bien. حنا كنعرفوا ليكواسيون ديال لا طونجونت اشنا هي ليكواسيون ديال لا طونجونت هي y est égal à f بريم ديال x0 عامل x ناقص x0 زائد f لي x0. on a f بريم قلنا هنا a x0 est égal à l'exponentielle ديال واحد على جوج. دونك y كتساوينا هو اف بريم ديال ليكسبونونسيال ديال واحد على جوج عامل لي اكس ناقص واحد على ليكسبونونسيال ديال واحد على جوج زائد اف ديال ليكسبونونسيال ديال واحد على جوج. اون اف بريم ديال ليكسبونونسيال ديال واحد على جوج كتساوينا هذه هي اف بريم هذا هي جوج الان ديال ليكسبونونسيال ديال واحد على جوج زائد واحد. عندنا ليكسبونونسيال عندنا الان ديال ليكسبونونسيال ديال واحد على جوج هو واحد على جوج الان ديال او زائد واحد اللي كيساوي لنا نمشي نجمع جوج الان ديال او هو واحد يعني غيساوي لنا جوج. و اف ديال ليكسبونونسيال ديال واحد على جوج راه ديجا حسبناها لقيناها كتساوي لنا زيرو. دونك y شحال كتساوي لنا اف بريم هادي كتساوي لنا هي جوج عامل اكس ناقص ليكسبونونسيال ديال واحد على جوج زائد صفر هي 2 اكس ناقص جوج ليكسبونونسيال ديال واحد على جوج. شحال هي ليكسبونونسيال ديال واحد على جوج هو جذر او 2 اكس ناقص جوج جذر او. Donc y كيساوي لنا 2x moins 2 racine de. نشوفوا la deuxième question. Soit j'ai la fonction définie sur 0 plus l'infini par g de x est égal à f de x ناقص y. Soit deuxièmement g de x est égal à f de x ناقص 2x ناقص 2 racine e. La question, calculer G'. A, calculer G'. G' de x, il y a f' de x, ناقص جوج x, ناقص جوج جذر e, تو بريم. كتساوينا هي f' de x ناقص المشتقة ديال جوج x هي جوج المشتقة ديال العدد هو عدد يعني كتبقى لنا اف بريم دو اكس ناقص جوج. شحال كتساوي لنا اف بريم؟ ها هي جوج الان دو اكس ناقص ناقص جوج زائد واحد يعني ناقص واحد. لا كيسيون ب. La question B alite tout tableau de variation de G montrer que G de x est supérieur à 0 sur 0 plus l'infini et en déduire que la courbe C est au-dessus de la droite delta sur 0 plus l'infini. هذه G prime de x. La question B, G' de x كتساوينا هي جوج ln de x moins 1 شحال غادي تساوينا G' de x est égal à 0 équivalent هادي ديجا حسبناها هي x كيساوينا ليكسبونونسيال ديال واحد على جوج. إذا x, g' de x ou g' x.
la fonction n'est pas définie en 0. 0 plus l'infini. فين كتنعدم l'exposé ديال واحد على جوج. موان يعني عكس إشارة هنا إشارة هي الإشارة ديال جوج وهنا بلس. لا فونكسيون غادي تكون وهنا جي ديال واحد على جي ديال واحد على ليكسبونسي ديال واحد على جوج غنلقاو هو زيرو. جي يعني إلا حسبناها راه غادي نلقاو هي اف ديال ليكسبونونسيال ديال واحد على جوج غنلقاو هي زيرو هي اف ديال باش نعرفو منين جات هو اف ديال ليكسبونونسيال ديال واحد على جوج ناقص جوج في ليكسبونسيال ديال واحد على جوج جذر او ناقص جوج جذر او. هادي غتساوي لنا زيرو وهادي راه ديجا حسبناها هي زيرو يعني كتساوي لنا زيرو. نبينو ان جي لي اكس supérieur à 0. G de x est supérieur à 0. باش نبينو انها supérieur à 0. اشنو كنلاحظوا هاد الزيرو شنو هي؟ 0 هي la valeur minimale de g. La valeur minimale de g. يعني quel que soit x appartient. يعني quel que soit x appartient à 0 plus l'infini. ديما g de x غتكون كبر من la valeur minimale اللي هي 0. On a 0 si la valeur minimale de g sur 0 plus l'infini, donc quel que soit x appartient à 0 plus l'infini, on a g de x est toujours supérieur ou égal à 0. Donc g de x شنو هي؟ هي donc f de x moins 2x moins 2 racine de e supérieur à 0. يعني f de x أكبر من أو يساوي جوج x ناقص جوج جذر e. هذه جوج x ناقص جوج جذر e هذه هي المعادلة ديال دلتا. إذا f de x غادي تكون كبر من y اللي هي المعادلة ديال دلتا على المجال صفر بلس لانفيني. إذا سي لي اف غادي يكون يعني فوق محور فوق هاد لا دروات دلتا. دونك سي لي اف est au-dessus de la droite delta. Donc C de f est au-dessus de delta. هذه هي البارتي بي. غادي ننتقل ان شاء الله للبارتي سي.